سانفارا نحبه. ترى crush ولا؟ لا لا، صحاب انا وياه déjà. يجيك فنان عياش ومشهور والا متدين وعنده الفلوس، شكون تختار؟ فنان عايش مشهور bien sûr. ايه، علاش فنان ساعة؟ علاش اخترت فنان؟ خير من واحد متدين معقد. علاش ربطت التدين معناتها بالتعقيد؟ هكاك نعرفوا المتدينين الكل معقدين. ما تراهش préjugé هذا؟ هذاك حكم العباد الكل، معناها مش حكمي كان انا. انت مسلمة ولا؟ bien sûr. تعرفش معناها متدين ولا؟ ياسر مكبش في الاسلام، مش كيما العباد الاخرين عايشين normal، هو ياسر تلقاها متدين اكثر من العباد، يعني ياسر عابد الاسلام اكثر، فهمت؟ مش كيما العباد الاخرين. فهمتك. باهي، متدين قلت لي فنان مشهور هكا ولا؟ شكون فنان هكا تراه يصلح بيك كزوج؟ نحبهم الفنانين الكل. سمي لي ترى. نعرفش برشا فنانين نسمعهم، الناس الكل نحبهم. فما مسيو مالا؟ لا ما فماش. مالا؟ لا ما عندي حد في حياتي. sinon اكثر فنان يعجبك؟ سانفارا نحبه. ترى crush ولا؟ لا لا، صحاب انا وياه déjà. سانفارا غني له. نغني. باهي غني لي شوي. تو ما نغنيش. علاش؟ صايمه الغنية. نحكيو شوي على look ك. انت look ك نحسك old school هكا ولا حاجة هكا؟ انا ديما نلبس حاجة، كل يوم حاجة متنوعة، اللي نحس اليوم روحي باش نلبسو نلبسو كها، من غير ما نقعد نخمم برشا. شنو احلامك؟ ما عنديش احلام تو قاعدة نقرا على روحي وكها. ايه ما تقرا وتحلم، تنجمش تقرا من غير حلمه. تو ما عندي حتى فكرة الحقيقة. الحقيقة ما عندي حتى فكرة تو. علاش تقرا مال؟ باش نحلم. تقرا باش تحلم؟ نقراو باش نحققوا الحلمة مش باش نحلموا، نقراو ونحلموا. نحلموا كي نكملوا القراية نحققوا. ايه logiquement. كي نبداو نقراو نحلموا. وانت تقرا وتحط معناتها plan باش من بعد تنفذوا. ان شاء الله راني مازلت نقرا، كي نزيد نقرا اكثر نحط plan اكثر باش شنو section؟ économie gestion. نقول رمضانكم مبروك العباد الكل وشهيه طيبة. OK بارك الله فيك.